السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أصيل ومعاصر. اليوم إن شاء الله سنقدم لكم الحريرة المغربية الأصيلة مع سر لذتها. ولا تنسوا من فضلكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. سنقوم بتحضير الحريرة المغربية لذيذة وبمكونات سهلة واقتصادية بدون اللحم. يمكنكم أيضا إذا توفر لكم اللحم إضافته، ولكن فقط هكذا تكون لذيذة. سنحتاج كمكونات إلى الكرفس والقزبر والمعدنوس وبصلة، كأس من الحمص المرطب ليلة كاملة، وكأس من العدس، القليل من الفول اليابس، والقليل من الملح لن نستعمله الآن. والتوابل هنا لدينا ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون، وملعقة صغيرة من الكركم، والقزبر اليابس مخلوط بقليل من الفلفل الأسود، وهنا لدينا الفلفل الأحمر، وهنا ملعقة ممسوحة من القرفة. سنقوم بتقطيع البصل ووضعه في الخلاط، وإضافة إليه القزبر والكرفس والبقدونس. وسنقوم بطحنه. بعد طحنه جيدا نقوم بإضافته إلى طنجرة الضغط. ثم نقوم بإضافة الماء الكافي لطهيه، ونقفل على طنجرة الضغط حتى ينضج الحمص والعدس، وبعد ذلك نضيف الملح، ثم نلتقي بعدها إن شاء الله. الآن بعد أن قمنا بفتح طنجرة الضغط بعد نصف ساعة تقريبا من الطهي، نقوم بإضافة الطماطم المحكوكة المطحونة التي كنا قد سلقناها. نقوم بإضافة الطماطم التي كنا قد سلقناها من قبل، وقمنا بطحنها بقشورها وبكل ما فيها. نقوم بإضافتها على هذا الشكل، ثم نقوم بإرجاعها فوق النار. سنقوم أيضا بإضافة الشعرية الصينية حتى الأخير حينما نريد أن نقوم بتدويرها. في المرحلة الأخيرة من الطهي، وبعد ذلك نقوم بإضافة المكون الذي يكسبها مذاقا رائعا، وهو الخميرة البلجية. بدل الطحين هنا لدينا الخميرة البلجية التي تتكون من الطحين الكامل، تكسبها مذاقا رائعا للغاية. لن تعرفوا هذا المذاق حتى تتذوقوها. طعم الحريرة المغربية الأصيل.
نقوم بتدويرها أو تحريكها. هذه التكاليل من الدقيق التي تكونت سوف تختفي مع حينما يتم نضج هذه الحريرة، سوف يختفي. نلتقي إن شاء الله في طبق التقديم. وها هي الحريرة المغربية الطبيعية بدون إضافات يعني غير طبيعية، لا طماطم مصبرة ولا بنة ولا دامة البنة ولا أي إضافات. نتحصل إن شاء الله على حريرة لذيذة. ويمكنكم أيضا إضافة قطع اللحم أيضا. يعني أعدكم أن الخميرة البلدية تعطيها نكهة لذيذة جدا، سوف تعرفونها إن شاء الله بعد تجريبها. تكون على هذا الشكل. إذا لم تريدوا أن تكون ثقيلة هكذا يمكنكم تخفيفها ببعض الماء. أنا أحبها هكذا وشهية طيبة. وأتمنى أن تشتركوا في قناتنا أصيل ومعاصر، والضغط على زر الإعجاب إذا أعجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.